يعني انا جميل حسن او هادي العبد الله او هدول الناس كلياتهم، هدول الناس تعبوا وناس لهم معاناتهم ولهم لهم الايام الصعبة اللي مرت عليهم، هن يعني عن جد هدول ناضلوا نضال حقيقي. بس هذا النضال الحقيقي، يعني النضال شيء والعمل الاعلامي شيء اخر، تمام. الاحترافية شيء اخر. وانا ما بخص الاشخاص اللي ذكرت اسمائهم، عم بحكي بشكل عام. ما عندي مشكلة مع جميل حسن، انا بضحكني، يعني اللي بضحكني الصراحة مو بس جميل حسن، كل يعني كثير من الاعلاميين الموجودين وانا واحد منهم، لانه احنا كلياتنا عم نطبش بالمي، يعني ما احنا ما بنعرف طريقنا لسه مزبوط. ايه، فبتضحكني الهفوات، يعني كثير بتضحك. يعني اعلامي راكد على خصره فرد، يعني منيحة هي، wow رهيبة. ففي خلط هيك ما بين شخصية الاعلامي والمحقق، ما عم نعرف وين الخط. هلا هو ما عم نعرف نمسكها، عرفتها هيك عم تزبط.